اشلا اشيا انت هتفضل مطفل انت كده امال؟ انا بشتغل بفلوس بتاخدها مني. ما انا باخد الفلوس عشان اعمل لك الشقه بتاعتك يا ابني. انا عاوز اتجوز. عايز اتجوز؟ ما انت مش هتعرف تفتح بيت يا ابني، انت لسه صغير. ايوه اقدر افتح بيت. ما انت لسه صغير مش هتعرف تفتح بيت. اقدر افتح بيت. ف اقدر افتح بيت. هتقدر تفتح بيت بالمفتاح؟ ايوه. لا ما انت تقدر تفتح بيت ان انت تقدر تصرف على مرتها. ايوه. ايه؟ ايوه. هتصرف عليها منين؟ من فلوس. من فلوسك؟ ايوه. انا بشتغل اهو. بتشتغل اهوتي؟ طب انت جايب ليش معاك النهارده؟ قال انت ليك اسبوع في مصر، جبت ليش معاك؟ اهي جايب لي الشنطه وشات اللبس بتاعوتك. انت ما غسلتهمش ليك يجي شهر يا ابني. اجي ما تطلعش الشنطه بالكاره. امال ايه؟ انت هتفضل مكفله انت برضه. ما انا بطفعك القد عشان تتعلم الرجوليه. خو اجري خلي امك تغسله. لا. ايه؟ لا. لا تا انت اللي هتغسلهم. قال لي اغسلهم لك؟ ايوه. طب يلا خلينا نروح نغسلهم. يلا.